عجبني قوي البيانو ده. البيانو ده فيه حاجة ظريفة جدا، بيعزف لوحده، انت مش محتاج انك تعمل حاجة، بص كده هتلاقي بيعزف لوحده، مفيش حد قاعد. شغال اوتوماتيك. انا اول ما شفتها استغربت، كنت فاكر ان حد، وبعدين ما لقيتش حد، وبعدين ما فهمتش، وبعدين ايه ده، وبعدين لقيتها انها ارتفيشال انتليجنس.